ضرسك بيوجع، معلش خد مسكن هيخف. مرة في التانية في التالتة هتفضل تاخد مسكنات لحد ما الألم اللي في ضرسك يختفي تماما، وهتفتكر ان كده المشكلة انتهت. لكن للأسف الشديد المشكلة بتبتدي يا صديقي مش بتنتهي. كمان في حاجة مهمة قوي، وهي ان كل المسكنات اللي انت قاعد تاخدها كل شوية دي بتدمر كليتك. ربنا يعافينا كلنا ويشفينا. لكن ناس كتير جدا بسبب الاتيتيود ده، ان كل ما يحس بألم في ضروسه يروح ياخد مسكن حصل لهم فشل كلام. الموضوع خطير، يستحق ان انت تعرف ايه اللي المفروض هتعمله لما ضرسك يوجعك. ولو قعدت تاخد مسكن لحد ما الالم يختفي تماما بعد اسبوع او اسبوعين، وفجاه تلاقي وشك وارم قد كده، ايه ده برضه حصل ازاي؟ ده اللي انا جاي اتكلم معاكم فيه النهارده. عشان كده كمل معايا الفيديو للاخر وهتتبسط جدا. احنا النهارده هنتكلم عن حشو العصب. يعني ايه حشو عصب؟ بتعمل ازاي؟ نخلي بالنا من ايه واحنا رايحين للدكتور نعمله؟ وانا كدكتور وانا بعمله برضو اخلي بالي من ايه النتيجه المتوقعه؟ وايه اللي احنا محتاجين نعمله بعد حشو العصب؟ هي دي الاسئله المهمه، يلا بينا نجاوب عليها. لما ضرسك بيساوس يا صديقي بيبدا يديلك الارم كده، منبه، تبدا تحس بالم بسيط لمده ثانيتين 3 مع الميه الساقعه او مع الحاجه الحلوه. لما بقى التسوس يزيد ويوصل للعصب هتبص تلاقي ان انت عندك الم مستمر بيعدي اكتر من 10 و15 و20 ثانيه ودقيقه ومكمل معاك ومش بيختفي غير لما تاخد مسكن. في الوقت ده يا صديقي اعرف ان انت التسوس بتاعك وصل للعصب، جدر وتاج. الجدر ده بيكون فيه شعيرات دمويه، الشعيرات دي هي اللي بتوصل الدم للضرس ده، وبالتالي هي اللي بتوصل له الغذاء والاحساس والكلام ده كله. لما بقى بيوصل لها بكتيريا من التسوس، الجزء ده لازم يتشال فورا. اللي هو ايه؟ اللي هو الشعيرات الدمويه واطراف الاعصاب الصغيره جدا اللي موجوده جوه الجذور بتاعه الضرس ده، لان خلاص اتلوثت، هي حجره مقفوله. بمجرد ما يوصل لها بكتيريا انتهت الصلاحيه. لازم نشيل فورا كل الشعيرات الدمويه اللي موجوده في التجويف بتاع الضرس ده. هو ده ببساطه حشو العصب. لا بنقتله ولا بنسحله ولا بنسحبه ولا بنعمل فيه اي حاجه، بنفضي الضرس من الشعيرات الدمويه اللي موجوده فيه لحد اخر ملي في الجدر، وبعد كده بنحط ماده خامله علشان نمنع تسرب البكتيريا تاني للفراغ اللي موجود جوه الضرس ده. ده كده باختصار. تعالى بقى احكي لك بتعمل ازاي في دقيقتين. اول حاجه، ناس بتسالني بتقول لي يا دكتور هو حشو العصب ده او علاج الجذور ده مؤلم؟ انا بقول لك لا، مش مؤلم اطلاقا. ليه؟ علشان بتكون واخد بنج كويس جدا مره واتنين في المكان اللي انت هتعمل فيه علاج الجذور، وبالتالي مش المفروض ان هو يكون مؤلم ابدا، والكلام ده انتهى من سنين. ده السؤال الاول. التاني، بنعمله ازاي؟ بندخل جوه القنوات دي. اول حاجه خالص بنشيل الجزء العلوي اللي موجود جوه الضرس ده من العصب، بننضفه، وبعد كده بندخل جوه القنوات بحاجات رفيعه جدا اسمها فايلات. خلاص، ندخل بالفايلات المانيوال دي مقاس 10 وبعدين 15 وبعدين 20 وبعدين 25 علشان نوسع القنوات اللي موجوده جوه الجذور. اوكي، وبعد كده بندخل بحاجه اسمها الباث فايندر، اللي هو جهاز الروتري وراكب فيه فايل اسمه الباث فايندر بيوسع القناه اكتر شويه. بعد كده بندخل بجهاز تاني اسمه الايبكس لوكيتور. وظيفه الجهاز ده ان هو يحدد لنا طول القناه دي من اول ضرس من فوق لحد اخر الجدر من تحت كام ملي بالظبط، وبالتالي الحشو اللي احنا هنحطه هيبقى كام ملي، علشان ما نلاقيش الحشو اللي احنا هنحطه اطول من طول الجدر او اقصر من طول الجدر، والاثنين غلط. لازم الحشو يكون نفس طول الجدر بالظبط. لو اقصر هيبقى فيه 3 4 ملي من الجدر ما تنضفوش، وبالتالي هيعملوا خراج. لو اطول هيبقى عامل لي دايما الم ومشاكل بعد الحشو. الاثنين غلط. الموضوع عمليه دقيقه جدا، لازم تتم بالطريقه اللي بقول لك عليها بالظبط. لازم الحشو بتاعنا يكون واصل لحد اخر ملي في الجدر. طبعا لازم كل ده برضو بيتم تحت العازل المطاطي. اوعى ننسى العازل المطاطي. معظم اجراءات طب الاسنان بتتم تحت الرابر دام. العازل المطاطي ده بنحطه علشان نمنع اللعاب برضو، لان اللعاب ده مليان بكتيريا. لو دخل بقى جوه القنوات اللي موجوده فيها العصب اللي احنا بننضفه عمل لي ريزيستنس او عمل لي انواع تانية من البكتيريا انا كنت بتجنبها اصلا. اوكي، كمان في حاجه مهمه قوي، وهي اننا بنستخدم انواع كتير جدا من المطهرات. ليه بقى؟ انواع كتير جدا بنغسل بيها القنوات دي كويس قوي، زي الصوديوم هيبوكلورايد والسلاين، وبعد كده كمان ممكن نحط كلوروهكسيدين لو احنا حابين. المهم ان احنا نغسل القنوات دي كويس جدا ونعقمها كويس جدا علشان ما يتبقاش فيها بكتيريا واحده. بعد كده بنستخدم حاجه مهمه قوي اسمها البيبر بوينت. البيبر بوينت دي مناديل مصممه على شكل الجدر بتاع السنه بالظبط بمقاسات معينه، بيدخل جوه الجدر علشان ننشف القنوات دي كويس جدا جدا. اخر حاجه وهي ان احنا نحط الحشو. الحشو ده ماده اسمها الجتابر، بتكون عباره عن ماده خامله مش بتتفاعل مع اي حاجه، بتتحط جوه الجدر طبقه ورا طبقه ورا طبقه لحد ما تملاه كله، وبالتالي خلاص ما بقاش فيه اي نفس او منفس يدخل منه بكتيريا اطلاقا.
اطلاقا، فبيفضل حشو العصب ده عايش في ضرسك سنين، 10 و15 و20 و30 سنه، طالما معمول صح مفيش اي مشكله. خلصنا كده الروتس، نبدا الجزء العلوي من الضرس نحط فيه هو كمان طبقه كده من حشو الكومبوزيت اللي اتكلمنا عليه في الفيديو اللي فات، علشان نبقى قفلنا تماما ضبه ومفتاح على الروتس دي ما يدخلهاش اي بكتيريا تاني. الخطوه اللي بعد كده والاخيره وهي اننا نشوف هل هنعمل كراون ولا هنعمل اندو كراون. ايه ده؟ ايه الفرق اصلا؟ هو ده موضوع الفيديو الجاي يا صديقي. ان شاء الله اشوفك في الفيديو اللي جاي اشرح لك بقى ايه الفرق ما بين الاثنين. ما ننساش نعمل لايك وسبسكرايب وشير عشان اكبر ناس تستفيد. كان معكم دكتور عبد السلام محمد، والى اللقاء.